اوبا، عاد دخلت، عرفتو معايش خرجت، راه بلا ما نقول لكم معايش خرجت. المهم اليوم درت les courses ديال الجزار، شحال هادي ما درتش les courses ديال الجزار، وانا ملي كنمشي كنجيب داكشي اللي خاصني كامل ديال 15 يوم، شهر، صافي و كنسى عاوتاني. المهم الجزار اللي ديما كن partager معكم، اللي ديما كنتقدى عنده، هو الكرم Viande، ما كنبدلوش، نتوما عارفين الكبده ديالهم راه ما يمكنش كيفاش لذيذة لذيذه. نوريكم هنا هادو راه les créations ديال الكرم Viande. شوفوا هادي بيتزا، ها نتوما راه كاين، راه كيكون في وسط منها الفخوماج. هذا roulé كيكون عامر بالفخوماج، وهذا roulé كنظن عامر بال fromage وال dinde fumée، وكنظن هذا السلمون يمكن، ما عرفتش، ولكن vrai السوريمي بغيت نقول. شوف vraiment هادو راه les créations ديال الكرم Viande. خلاص ال saucisse راه ديالهم، كيصايبوه هما. شوفوا تبارك الله الحجم ديال ال saucisse قداش.